يعني انا نتصور انه مستحيل يحضروا افضل اثنين YouTubers عندي في مقطع فيديو واحد وما نكونش انا موجودة. عسلامة، معكم ليمي، واليوم باش نعمل reaction على فيديو تيم فيصل وملزلز. يلا. السلام عليكم يا شباب، معكم تي ام فيصل، ومعاي هنا لاول مرة في القناة ملازلز. ملزلز المكلبز مع تي. الله مالك المكلبزين، يمكن هذه اول مرة على قد كم لنا نعرف بعض. والله كم لكم تعرفوا بعض، والله. أي والله. كم لي انتظر. ربينا جيل كامل وفي الاخير تونا جايين. يعني نسوي فيديو اعتزال ولا ايش؟ معرفتي فيك بقدم الحنوتي. same. يا عمي ودتنا الحنوتي انت يا فيصل. وش جايبنا اللعبة اليوم؟ وش اللعبة دي اللي جايبنا فيها؟ شو السالفة؟ جايبك اللعبة اسمها REPO. يا REPO. والله. الفكرة من اللعبة هذه انك راح تدخل مكان مهجور وتجمع الكنوز اللي موجودة فيه وتستخرجها، لكن عندك وحوش منوعين في كل مرة راح يطلعون لك، راح يحاولون يمنعونك انك تاخذ الكنز هذا. يعني حنا سراقين. احنا حرامية من الاخير. لما يجتمعوا الفكاهيين مع بعضهم ذي النتيجة. يا حبيبي، قبل لا نبدا ما قلت للشباب عن ال like، وش السالفة؟ ولا اه خلاص صح، بطلوا؟ إيه، لا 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 لا، صح والله، YouTuber حقيقي هذا التعزيز. أكيد، YouTuber انسى حاجة حقيقي. يغطي عني على طول، عشان كذا لك شرف انك تقولها. لا تنسون يا جماعة الخير، تكفون. يعني أنا المرة ذي انا عند تيم فيصل على طول. اول اسمع الدنيا. اسمع، نبغى 100,000 like. لا لا، خذ خلنا لك لا. ندخل، بسم الله. يلا let's go. لما ندخل المكان هذا المهجور بنلاقي الحانوتي ملوثة من 20 سنة. يا رجال بتلقى اثر للحانوتي من الاف السنين، تلاقيه في اللعبة هنا. شوف، ال target حقنا حسب الرسالة حقت ال tax man يقول لنا انا ابغى فلوس، فلوس ما في. فلوس ما في. كثير، يعني فرحان. tax man هذا بعطيه block الحين والله على الرسالة ذي. على الرسائل من جدي لا لا لا. وش سقطت انا؟ هذا تسليم المهمة. شخصية طب خلاص مرة easy. فنية. هنا نحط الفلوس عشان ال face هذا يفرح. افتح الباب وعدي قدام. ايوه، هذا اللي قدام. يلا بس شغل لا ترمي. مقاضي، ايش هذا؟ لا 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 لا. معليش معليش معليش. تحس الذبة ما تضحك مرة، بس أنا ضحكت على طول لأنهم الاثنين موجودين صراحة، لأني أحبهم مرة. يا ولد، هي هي فلوس. علي بابا ذا، إيه، رد الفلوس، واي، كيف تضربي فلوس؟ اغلى ضربه جتك هذه. انا اشهد انها اغلى ضربه. حط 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 داخل الخزانة. راح علينا راح علينا. يا نكبه يا نكبه. اخصمها من الراتب، اخصمها من الراتب، ما عليك، اخصمها من قدها الراتب. انخصمت علينا. يلا هذه انتبه. 300 بس. اي هذه انتبه لا تروح علينا. هلا شوف الباب انفتح. ايش هذولي؟ خصام. ايش جايب انت؟ اركض اركض، ماني عارف هذول ايش يسوون. يا رجال خسرنا 2300 من هالصغار ذولي الاقسام، استمع. أهبدكم بالخاتم. انت اهبد يا فيصل، هذا دورك. كسر. ايوه راح واحد يا عمي، قاعد اطقهم بال loot انا. خذ، ايوه راح. شوف علبة الشاهي. يا واد صايمين احنا. افتحها. هذا ايوه كذا. في شيء هنا. ها مبلغ جامد، كانت يمكن تسكر علينا المرحلة دي. لا لا لا، صايمين، حركات اللي تبغى تقرب من الثلاجة وما ادري ايش. القى الثانية. ها ها. حسيت ها، فيني؟ كذا. حسيت فيني؟ ارفعها فوق. قاعد أدوخ ارفعها. أنا. لحظة لحظة، you know what، بجيب لك السلة عشان ايش هذا؟ اهرب اهرب من الظل. رجعت فيصل. ايش هذا؟ اكفخهم بالله، امانه اكفخهم. تعال تعال. امانه اكفخهم. ليش في الفرق؟ جاي وحش كبير وراهم. فيصل خايف وملزز. ماني عارف. دارك الوضع. وينك انت؟ ملصص. مات ملزز. تثبت، سكر الباب عليك. لا طقوني طقوني، مت. ايوه اي اي اي، مت، رحت فيها. أنت ايوه، انا نسيت اهم شيء في اللعبة، انه المفروض نزبن انا وانت. انا زبنت في الثلاجة، حشروني، ماني قادر اسكر الباب. انت جار مع ابوهم، مع ما ادري مين ذا اللي معاهم؟ ماني عارف يا عمي، طلعت عليهم. شوف قاعد يضحك علينا. last loser standing، ايش هذا؟ Standing. اعدام؟ اوه نتضارب. لحظة. اما نتضارب. ملصص. ضربوا؟ لا، عركة عاد بين ملزلز وتيم فيصل، هذه جديدة. اخذ السلاح وقام يضربني فيه. ايوه. دقيقة يا ابو الشباب، دقيقة، خلينا نتفاهم بس. اسمع، نتفاهم. last man standing، خذ في راسك. تفجرنا الاثنين. ايش صار؟ متنا الاثنين؟ مصارعة. انا افضل اسف يا YouTuber. بلس، انا اسف يا صديقي. حطه هنا اتوقع، ولا اشيل الكاز. oh my God. احسن king. king of king of losers. losers. てめえの次に吐くセリフは yes. انا أنا king king بس بس انتم أنتم ما ما تدرون. يا رجال king على الخسارة على الطل. حرفيا صرنا في اكاديمية الحين، فالمفروض ما حافظتهم، نتفشل حافظتهم. لان الموضوع صار اكاديمي. دخلنا قصر هاري بوتر، شوف في مكنسة حقت الساحرة الشريرة. أوه، فعلا هاري بوتر. لازم ندور على السحر الغالي، نترك الغالي والرخيص. افتح هذا الباب. ايش في عندنا؟ نسيت هدف اللعبة من كثر ما انا مستمتعة. حسيت هذا اللي يبغى يقولها بس. يبي شوف يقول لك- جملة وخلاص. اسمع اسمع. اي وش هذا؟ Class ال 87 دور على حنوتي. حانوتي. دوروا علي، دوروا علي. حانوتي مع الدفعة ذي شكله. والله اشك انه هذا اللي هو اللي وراك. شوف هذا ايوه، اللي يبقى عيونه. هو العبيد حق الكليه. والله حانوت. ايش في؟ ايش ذا؟ وش ذا؟ افقع يا حبيبي. لحظة لحظه. يا حبيبي جاني. وين؟ ما في شيء هبده فيه؟ في سحر مرصص. لحظة لحظه، بجيب السحر، كتاب السحر. If only. How great they are. ها؟ وين راح؟ مرصص؟ مرصص! ايش هذا؟ اي ولا لا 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 لا، اهرب اهرب اهرب! راح فيهم لصلص. مرصص قاعد تمشي علي. كيف تعال؟ ايش قاعد تصير؟ كيف تعال ساعدني، مريض انا مريض. مريض ايش يا عمي؟ يا عمي لبسك تعال، شو شكلي؟ لبسك شو جني. شكلي؟ لحظة، انت تتحرك شكلي فيه؟ سمكة. يا عمي شكلك يخرع، انا ماني واثق انك طيب. وخر هذه قاعد كيف يطرش شكلي؟ علي ياسين. وش ذا؟ وش ذا؟ اي يا عمي اهرب. ايوه انفجر لا معه. تخبى تحت. Oh my God، hey ملصلص. ماني دخل ماني دخل، انا الصوت. تعبان مريض. مريض انا شايف تعبان قاعد مريض. تطرش على العالم. اخر فترة قاعد اطرش كثير انا، السالفة طلعني ولد. يا عم مكثر بيمتو شكلك، سوبيا ولا ايش؟ يا طويل العمر، لازم نسوي سحر جلب الحبيب، فاليوم راح نعلمكم السحر هذا لان السحر هذا ضروري مرة، عارف، علشان يرجع لك ال ex اللي سحب عليك يا عزيزتي المشاهدة. اوه شال ال ex. اي ex يا حبيبي؟ هذا السحر اللي تقصده. لا تقرب مني، لا تقرب مني. شوف جاك شيء. شايفك شايفك شايفك، بس ما طرشت ولا حاجة. انت خليك. يا ولد عسيت راح ربع دمي. شفت الوضع لما تلحق الوالدة في السوبر ماركت تقول يما حطي لي هذا محاكي المقاضي. عليك يلا يا مويمتي تعالي يا الفوز. يا ولد لقيت كاس محل الحنوتي. المواعين. كاس محل الحنوتي. المواعين، محل المواعين يا مويمتي. محل المواعين. كاس الحنوتي اغتنينا اظني إي قفلنا والله. خلاص سكرنا. لا لا باقي باقي. اي والله تصدق ان قفلنا كذا؟ هذا هو اللي أبعاد. نحتاجه. اي 7000 خلاص قفلنا المبلغ. نحط العربة يلا. كفو. ايوه فرحان. كفو. ابغى يتقفل عليك يذبحك. Yes. خوفتني يا جمعنا شيخ. 8000. يلا نقول نكتب الحين. نسلم. سلمناها، المهمة الاولى تمت افضل بنجاح. فريق، افضل يقول يلا فريق. نروح. افا. وش اللي ابى؟ يا اخوي والله ترى زيي انا اول مرة العب اللعبة معاك. زربتنا فيصل. كاميرا صديق صديق، ضحكتوا علينا يا اخوان. اخوي ال stamina ما زاد. هذه هي هنا. ها؟ يقول لك اضغط E عشان تسوي upgrade. زاد دمك، انا زاد 50 صار يا شيخ ال stamina. اكلتها انت. اكلت انت. خليني اكلها. ايوه زاد شيء. ايوه صار 50 اوف. اي زاد. اوه زاد يعني دمك تشتري بس. بسيطة. يلا يلا حجره ورقة مقص. Okay. حجره ورقة ورقة مقص. احنا ما احنا شايفين بعض. مع بعض. انا شايفين احنا ما بعض احنا شايفين كل بعض ده. صح؟ لحظة لحظه، بس you know نقول what الصوت مع you know بعض. what، لحظة لحظه، اكتب. ايوه في الشات يلا. Okay. حجره ورقة ورقة مقص. مقص. حجره ورقة ورقة مقص. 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 يا ولد سوينا عارف اللي إيه، تبي تسوي حركة يعني إن أنا reverse بغير psychology. ايوه Telepathy. ورقة مقص. ورقة مقص. ما ضبطت. يلا خلاص خذها انت. طقني فيه طقني فيه خذها كذا. اي والله تدمجت. خلاص صح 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 صح. ما يحتاج ما يحتاج تأكد، ما يحتاج. ما يحتاج. سودة ولا ايش؟ يا ساتر فيصل جا جا خليك سابني فيصل. اضحك عليه واطلع اصوات. أوه، فيصل لا أوه، تطلع أوه. لا تطلع. شوف ايش بسوي فيه. فيصل فيصل لا تسوي حركات ذي. تعال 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 في واحد اصبر. وين وين وين؟ وراي ولا وين؟ قلد لي اصوات. وين؟ قول لي بس اشر لي وين؟ هذيك ارجع يا عدو والله. اركض اثري. يتفرجون عليه تكون يطالعون في التلفزيون هذا. لا بلصص جاي ملازاز لا تمشي في وحش. عصفور فوق الشجرة بل يبحث عن ثمرة ثم بنى فيها وشا بطريقته المبتكرة. ارجع ارجع يقول زبنة شفته جاي. امسك. لا تكسرت العربة. اركض. لا حجرني حجرني. اركض. اي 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 اي. قسم بالله في بروحه. اسمع صوت فيصل يصيح. ما ادري يا فيصل توفى. تو لغز لوحده. عمل السليمة مع فيصل. فيصل الله يرحمه. وش اللي صار بهالدنيا بهالدنيا، وش اللي صار؟ أقسم بالله أحسن مقطع. فيك الروح لسه؟ ايوه فيه الروح، بس ما تسمعني. كلمني كلمني Discord. خلصنا لا باقي. ايوه خلصنا، yes. اطلع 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 من هنا، اطلع بسرعه، اطلع اطلع من المكان. بسرعه. انا رجعت، yes، واعطونا فلوس. إيه. يا ولد اعطونا فلوس. زعفت. المرحلة هذه فيها two extractions point. طيب. فلازم نروح المنطقة الثانيه. يا الله ما خلصنا. ايه شوف تو فوق. ايوه ready. ايوه. افتح الباب. هذه، ما انا قايل لك هذه هي. حلو، فتحنا المنطقة الثانيه. اي هذه ال extraction. اي والله تصدق في شيء فوق، كسر. الرف الاعلى. ايوه ايه. أشياء ما سوينا. جا المريض. جا جا المريض. المريض. فيصل اصبر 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 اصبر. انا زبنت في الحمام يا عمي، انا والله اتخبى في المرحاض بعد من الخرعه. ايوه في شيء غالي. ابن الكلب ضربني وانا زابط. قاعد اسمع بلصص تفقع. أوي. فيصل ذبحني، فيصل ذبحني. من جد جاني. انت بس انتبه لي، انا بحط الاغراض. قط قط الاغراض. اي هذا انت. أيوة. ما لك هذا قيمة. انت. ما لك قيمه. ما تفرق. ما لك قيمة. ما تفرق بالسعر. من جد. اي والله هذا هو. اهرب اهرب يا زميل. ايوه. ماني شايفه، ظلام. يطفي النور. مت، لا، again back again. هنا في تاج يا عمي، ما تدمجني فيه. اي دمجني بتاج، والله عيب. اسمع اسمع، والله معايا، خذ. يلا صراع افضل اي. YouTuber. اي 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 اي، you know what، سلم نفسك، انت محاصر، خذ خذ. أوي. ايش هذا؟ انت المقله حقت ببجي، المقله. تعال تعال، خذ. شوف. راح. شوف شوف الغشاش. اصبر لي اصبر لي، ما معي طلقه، اي. غشاش فيصل يا غشاش، احنا اثنين. من جد everyone is a loser. وربي زيك. خلاص وربي الاثنين زيك افضل غشاش، YouTuber. كلنا تحت حولنا. one more game، والله لها بدون. لعبة بدون. ثانية، حسبت المقطع بيخلص. دجاجه ذي. يا عمي موتي. اوف. موتي. هذا لا يحدث كل يوم، هذا لا حرفيا يحدث كل هذا اللقاء لا يحدث كل يوم. يا براس راس، شايف YouTuber ذا حط لك صليب، عشان كذا مات، نحس المكان. ما في عدو الى الان، غريب. يا عمي نحس العدو طلع، العدو طلع. اما طلع. الصوت، ايوه انت اهرب، افقع افقع افقع. الغريبة ان العدو ما طلع، انفتح الباب على طول. ما طلع. اوه طاح على الارض. ميتون. ايش صار؟ يا نكبه يا نكبه. ظهر ميت. ايش هذا؟ في شيء جاني، في شيء جاني. افقع افقع يا خوي، انقلع انقلع يعني، روح روح روح. هبدني هبدني فيصل الشايب جاش. ما ذبحك؟ ذبحني يا رجل وانا مندس تحت الطاوله، اعطاني واحده، البطة عندي تصيح ويا اعطاني. مو انا اقول لك هذا هو، ايوه هذا هو الشايب. يا واد انا كان ودي نتصوره كذا مع بعض. ودع، لا مزيحة. ما يشوف هو. اي لا لا ما يشوف، بس يطلق مكان الصوت. تكلم. يسمع. يقطع شكله. يا ويلك البطة. لا يا نكبه يا نكبه، لا بطة الله ياخذ، ما اقدر اتكلم يا رجال. يا اخوي التلفزيون ايش فيه عندهم؟ يقول are you still watching moose fighting volume انت يقطع شكلك يا اخي، صراعني صراعني. عندك الحق حتى انت مش يا واد من قوة الصدمة. تعال تعال، ايوه يا ولد صرنا مكيشين يا واد. قسم بالله الفاشل من النقاش. ارجع. وش ذا؟ بسم الله. يا واد كلهم الاثنين دخلوا علينا، يا الله. هدفنا في المرحلة هذه نذبح السحرة والمشعوذين. Let's go. والله لك ابى اخذ باخذ، اخذت المقلع. اسمع اسمع، ندخل عليهم ونتضارب. هدفنا الحين ان نتضارب ونتداعس معهم نحن الوحوش. تتضارب بمقلات. ايوه اديله. والله. اديله اديله يا عمي ذا، ايوه يا عمي. ملزلز نجمو بمقلاة ازيد من فيصل، نجم ما نجموش بمطرقة. كذا تلعب اللعبة. انا هدفي، الله، ايش هذا؟ اوه، الفارس عليه. الفارس المغوار، لا. اسمع. لا تقول هذا اللي يضرب بعيد. والله ما ادري، بس انا اقول ان ندمج فيه، بس بالاول ابغى اجرب عليه ال grenade. هات! حبتني. لا لا. يا ساتر، متنا كلنا. اعطانا واحدة كذا سحبنا، تعال تعال. يا واد. واحد ماسكني مطرقه، واحد مقلة. اكتبوا لنا العاب زي كذا حماسيه، حماسية بشكل اللي يعرف تضحك. له اي لعبه زي كذا يكتبها لنا تحت طبعا. حماسية مش حماسية، حتى لو كانت مملة، حتى لو كانت الألعاب اللي باش يلعبوها مملة، هم مع بعض باش يخليوها مسلية غصب. يا شباب لا تفشلوني، حطوا لايكات على المقطع، قلت لكم 100,000 like نبغى عشان ملزز. والله يجي، والله ابسط شيء هذه تصير والله عندكم. وحوش وحوش. أنتم وحوش. الوحوش. فيا شباب وصلنا لنهاية المقطع، شكرا على مشاهدتكم، كان معكم team فيصل. وملزلز المكلبش. ومع السلامة. السلام عليكم. قسم بالله أبطال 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 أبطال، أسطورة. اجتماعهم مع بعض في مقطع شيء أسطوري. كملة بس قديش صار لي أنا متابعتهم، وأول مرة يهبطوا مقطع كي هكا، يستناو فيا يستناو فيا يستناو فيا وقتاش نولي عندي كاميرا تصويرها كويس وكذا gaming setup وخلفية، دي الخلفية متعوب عليها. إن شاء الله تكون عجبتكم ال réaction بتاعي، وإن شاء الله تشوفوني أيضا في مقاطع أخرى، على خاطرني زادة باش نولي كما قدوتي team فيصل وملزلز في مقاطع جاية ونهبطوا gaming ان شاء الله في قناتي. هي déjà انا هذا اول فيديو نهبط فيه هكايا وهره نتاع gamer وفازيت، مع انه ما عنديش casque gaming، عندي هذا casque JBL ورابطته بال PC، اما ان شاء الله نوليو كيفهم، ان شاء الله one day، one day نوليو كيفهم. Thank you for watching everyone و bye bye.